مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لمدينة مليونية يتم بناؤها الآن داخل جمهورية مصر العربية، وهي من المدن الذكية، ورجح أغلب الاقتصاديين أنها ستكون العاصمة الاقتصادية الجديدة لمصر. إذن عزيزي المشاهد، الآن يتبادر إلى ذهنك عديد أسماء المدن التي يتم بناؤها الآن، وعلى رأسهم العاصمة الإدارية الجديدة، والتي فيها حي المال والأعمال الذي نشاهده الآن، وهذه الناطحات السحاب، وهذا البعد الاقتصادي لهذه المدينة الأضخم الآن من حيث التشييد داخل الدولة المصرية. ولكن رغم أهمية هذا المشروع وقوته الاقتصادية، إلا أنه ليس موضوع هذه الحلقة. بينما الآن هنالك تساؤلات أخرى حول بعض المدن مثل مدينة العالمين، والتي يرى بعضكم أنها يمكن أن تكون موضوع هذه الحلقة، خصوصا في ظل وجود هذه الأبراج التي نشاهدها الآن، وهذا الكم الهائل من الأحياء السكنية والاقتصادية، والبعد الاقتصادي لهذه المدينة، وهي كذلك مدينة مليونية. ولكن عزيزي المشاهد، أريد أن أقول لك رغم أهميتها الاقتصادية، إلا أنها ليست موضوع هذه الحلقة. وهذه المدينة هي مدينة السلام داخل شبه جزيرة سيناء شرق قناة السويس، وعلى مساحة حوالي 25 ألف فدان. وهذه المدينة كما ذكرت ستكون العاصمة الاقتصادية، وهذا يثير لدينا العديد من التساؤلات، وعلى رأسها ما هي أهم مميزات هذا الموقع الاستراتيجي لهذه المدينة، ولماذا تم اختياره في هذه المنطقة، وما هي المزايا التي ستقدمها هذه المدينة من الناحية العسكرية والاقتصادية والجيو استراتيجية للدولة المصرية. كذلك ما هي أبرز القطاعات والمنشآت التي يتم بناؤها الآن في هذه المدينة، وأهم سؤال، أين وصل هذا المشروع؟ وأنا سوف أقدم لكم ريبورتاج عبر الجوجل ماب لتحديد أهم المعالم والمباني التي تم بناؤها فعلا في هذه المدينة. كل هذا وأكثر بعد هذا الانترو. وأود أن أشكر أسرة عرب شو على تفاعلها في الحلقات الفارطة، وأدعوك عزيزي المشاهد للانضمام إلينا عبر الاشتراك في القناة، وهذا بطبيعة الحال سوف يعطيك الأفضلية لمشاهدة حلقاتنا القادمة. وننطلق الآن بتحليل السؤال الأول، وهو ما هي أهم مزايا تموقع هذه المدينة في شبه جزيرة سيناء؟ أولا، هذه المدينة هي على البحر الأبيض المتوسط، وهذا سيساعد في تعاطي النشاط التجاري حينما يتم وضع ميناء تجاري. كذلك سوف يساهم في الجذب السياحي، خصوصا السياحة الشاطئية، وهذه ميزة للمدن الساحلية التي لا يتمتع بها المدن الداخلية، والتي تكون مدن حبيسة، يعني يكون فرصة تنميتها أكثر صعوبة من المدن المنفتحة على البحر. كذلك هذه المدينة قريبة من قناة السويس، وهي أهم ممر بحري في العالم، وهذا لديه العديد من الفرص الاقتصادية التي إذا اغتنمتها هذه المدينة سوف تحقق طفرة اقتصادية لها ولمصر عموما. كذلك هذه المدينة كما ذكرت على البحر الأبيض المتوسط، يعني درجات الحرارة فيها أقل بحوالي 10 درجات من المدن الداخلية للدولة المصرية، وهذا سوف يساعد في جلب السكان وفي جلب المستثمرين وما إلى ذلك، خصوصا وأننا نراهن أن تكون هذه المدينة مليونية. ولا ننسى كذلك أن هذه المدينة تبنى على أرض شبه صحراوية، وما يعرف عن الأراضي شبه صحراوية أنها منخفضة التكلفة، ووجود مدينة بهذا الحجم
سوف يساهم في ارتفاع أسعار العقارات وخلق الثروة من رمال الصحراء. ومن المرجح أن تكون هذه المدينة عبارة عن همزة وصل بين شبه جزيرة سيناء وباقي الأراضي المصرية، يعني مثل حلقة الوصل بين شطري الدولة المصرية الآسيوي والأفريقي. ولقد تدعمت هذه الرؤية ببناء 4 أنفاق تحت قناة السويس، وفي الحقيقة أنا دعمت بشدة بناء مثل هذه الأنفاق، والتي تتوافق مع رؤية العالم المصري الجليل والذي أكن له كل احترام، وهو جمال حمدان رحمه الله، والذي لديه العديد من المؤلفات أبرزها شخصية مصر يمكنكم الاطلاع عنها، والتي ذكر في بعض كتاباته أن بناء جسر على قناة السويس سيكون من السهل قصفه وسيكون عائقا في المستقبل في حال حدوث حروب، عكس الأنفاق والتي ستكون أكثر أمانا. ويبدو أن الدولة المصرية مطلعة على كتابات هذا العالم الجليل وهو مصري الجنسية، بالإضافة إلى وجود تضاريس غير معرقلة لنمو هذه المدينة، فهي مدينة تكاد تكون شبه منبسطة، يعني ليس فيها جبال شاهقة تعطل التنقل بين أحيائها السكنية أو تعوق تقدمها وزحفها العمراني في المستقبل. إذن هذه المقومات الجغرافية تجعل من تموقع هذه المدينة تموقعا جيدا جدا من أجل أن تكون العاصمة الاقتصادية للدولة المصرية. ونمر الآن للإجابة عن التساؤل الثاني في هذه الحلقة، وهو ما هي المزايا التي ستقدمها هذه المدينة على المستوى الاقتصادي والجيو استراتيجي والمجال العسكري. وننطلق بالمجال العسكري، فلقد لاحظنا في حرب 67 أو فيما يعرف بحرب النكسة أن الكيان الصهيوني اجتاح شبه جزيرة سيناء في وقت قياسي، وذلك نظرا لضعف تمركز السكان في هذه المنطقة، وبالتالي اجتاح هذه المدينة دون مقاومة حقيقة ضخمة. ولكن حينما وصل إلى مدينة بورسعيد وجد تركز سكاني ضخم ومقاومة من الأهالي، وهذا ما عرقل تقدمه وانحصر وجوده حتى مدينة بورسعيد ولم يستطع الدخول إلى المدن الأخرى. وهذا يعطينا درسا أن إعمار هذه الصحراء والمدن سيكون حاجزا ديموغرافيا وسكانيا في المستقبل لتقدم أي قوات معادية، وهذا لديه العديد من الإيجابيات في المجال العسكري. أما على المستوى الاقتصادي فسوف تساهم هذه المدينة لوحدها في توفير أكثر من 185 ألف موطن شغل قار ودائم، يعني تقريبا حوالي 5 مليون موطن شغل، بالإضافة إلى حوالي 100 ألف موطن شغل بطريقة غير مباشرة، يعني مجموع هذه المواطن الشغل التي سوف يتم توفيرها تقريبا أو أكثر بقليل من 4 مليون موطن شغل. بالإضافة إلى أن هذه المدينة سوف تساهم في تنويع الاقتصاد المصري، وذلك عبر توفير موارد إضافية للدولة عبر الأداءات وعبر الجمارك وعبر التبادل التجاري للبنوك والخدمات والصناعة والتصدير وكل القطاعات الاقتصادية الحساسة، والتي سوف تراهن هذه المدينة على تكريسها وعلى بنائها، وستكون الرائدة في الشرق الأوسط بإذن الله. بالإضافة إلى هذا سوف ترتفع قيمة العقارات داخل هذه المدينة وفي الأراضي المجاورة لها، وهذا سيرفع من قيمة الاقتصاد كذلك، بالإضافة إلى عديد المقومات الاقتصادية الأخرى. كذلك نجد من الناحية الجيو استراتيجية أن توطين أكثر من 1,000,000 مواطن مصري سوف يساهم في تعمير شبه جزيرة سيناء، وستكون هذه المرحلة الأولى من توطين المواطنين المصريين في هذه المنطقة العزيزة على قلوبنا، بالإضافة إلى أنها سوف تساهم في توزيع أكثر توازن للسكان في الدولة المصرية. كلنا يعرف أن حوالي 7% من مساحة مصر
هي التي يسكنها المصريين الآن. لذلك تقوم الدولة المصرية ببناء مدن في مناطق مختلفة من أجل ضمان توزيع أكثر للسكان بطريقة متوازنة، وهذا بطبيعة الحال سوف يساهم في توفير الأراضي القابلة للزراعة والحد من الزحف العمراني عليها، وكذلك هذا سوف يساهم في بلورة مشهد ديموغرافي جديد داخل الدولة المصرية، سوف يساهم كذلك في إعادة لرسم الخريطة العسكرية للدولة المصرية. فلقد كان اهتمام الدولة المصرية قديما بحماية المدن حول نهر النيل فقط، أما الآن فسوف تنبسط المدن المصرية على العديد من المناطق خارج حوض النيل، وهذا له قيمة استراتيجية مهمة. ولا ننسى كذلك الانطباع الإيجابي الذي سيخلفه هذا النوع من المشاريع العملاقة لكل من يشاهد هذه المدن، سواء كان سائحا أو شاهدها عبر الإنترنت أو ما إلى ذلك. أكيد سوف تتغير نظرته عن مصر سواء في محيطها العربي أو في محيطها العالمي. فمثلا مدينة دبي داخل الإمارات العربية المتحدة راهنت على المجال العقاري وبنت العديد من ناطحات السحاب، وكانت النتيجة أنها الآن من أبرز مدن العالم جذبا للسياح ولنخبة القوم، يعني السياح الفايف كلاس كما يقولون في اللغة الإنجليزية، يعني السياح الذين يكون مردودهم المالي أثناء إقامتهم في تلك الدولة سخيا جدا أكثر من 10,000 دولار. بينما نجد العديد من السياح الذين يأتون إلى دول عربية مثل مصر أو تونس أو غيرها يكون متوسط إنفاقهم أقل من 3,000 دولار، يعني قيمة السائح تلعب دورا مهما. وبالتالي مصر تريد أن يكون بهذه المدن وهذه الطفرة العمرانية أن تسجل حضورها في الساحة الدولية وتكون قطبا جاذبا للسياح بمظهر مدنها، ليس بالمظهر فقط بل بعملها في المجال الصناعي والخدمات والقطاعات التكنولوجية الواعدة والتي سوف نذكرها فيما بعد. ونمر الآن للإجابة عن التساؤل الثالث في هذه الحلقة، وهو ما هي أبرز القطاعات التي تعول عليها هذه المدينة من أجل تحقيق نمو اقتصادي جيد، بالإضافة إلى أهم المنشآت التي يتم بناؤها الآن والتي ستكون مميزة عن أغلب المنشآت التي يتم بناؤها في الدولة المصرية. ومن أبرزها هو محطة تحلية المياه، وهي الأكبر داخل جمهورية مصر العربية والأكبر في قارة إفريقيا بأسرها. هذه المحطة مياه ستكون هي المحطة الرئيسية لتزويد هذه المدينة بالمياه الصالحة للشراب، نظرا لأنها بعيدة نسبيا عن نهر النيل. بالإضافة إلى هذا يوجد الآن بناء لحلبة سباق للفورمولا 1، وهذا سوف يساهم في جلب السياح فيرست كلاس والذين ذكرتهم قبل قليل، يعني السياح الذين سوف يكونوا انفاقهم عال جدا داخل الدولة المصرية. ولا ننسى كذلك أن هذا النوع من المشاريع لبناء حلبات السباق سوف يجلب شركات السيارات التي سوف تتسابق في هذا المضمار وستفتح فروعا لها داخل مصر، وهذا سوف يساهم في توفير مواطن الشغل وفي جلب الخبرات الأجنبية وفي جلب الاستثمارات، ولما لا توطين صناعة السيارات داخل مصر في مستوى سيارات السباق والتي تعتبر أكثر تعقيدا من حيث تكنولوجيا التصنيع من السيارات العادية. كذلك لم تغفل هذه المدينة دور النقل واللوجستيك في المنطقة وفي العالم بأسره، لذلك تخطط لبناء مطار دولي فيما يعرف بمطار السلام الدولي، والذي سيكون من أضخم المطارات في الشرق الأوسط، والذي سيكون همزة وصل بين أفريقيا وآسيا وأوروبا، بالإضافة إلى ميناء تجاري عملاق وعالمي
والذي سيكون من أضخم الموانئ التجارية في البحر الأبيض المتوسط، حتى يكون لهذه المدينة منفذ تجاري واقتصادي على كل دول البحر الأبيض المتوسط بالدرجة الأولى. كذلك تبني الدولة المصرية ميناء لليخوت، وهذا في إطار سياسة سياحية لجلب فئة معينة من السياح، والذين سيكونون دائما first class كما ذكرت قبل قليل. بالإضافة إلى أن هذه المدينة سوف يكون فيها مدينة طبية، يعني مدينة تكون فيها مستشفيات، مراكز للبحوث وما إلى ذلك وللتحاليل وغيرها، بالإضافة إلى مدينة للموضة والفاشن، حتى يكون لها إشعاع ثقافي سواء إقليمي أو عالمي. ولا ننسى كذلك قطاع الإسكان، والذي سيكون متوفرا بثلاثة أقسام مهمة، وهي الإسكان المتميز والإسكان المتوسط والإسكان الاجتماعي لمحدودي الدخل، وهذا يراعي كل فئات المجتمع المصري بدرجة أولى. ولا ننسى كذلك دور الجامعات، والتي تبني الآن العديد من الجامعات منها، وهذا في رؤية متكاملة حتى يكون هنالك توازن بين قطاع التعليمي والقطاع السياحي والقطاع الصحي عبر المدينة الطبية والقطاع التجاري والنقل وغيرها. وبالتالي هذه المدينة تراهن على العديد من القطاعات الواعدة، والتي ربما ستكون هي الدافع الأول لاقتصادها ولنهوض مصر مستقبلا إن شاء الله. ونمر الآن للإجابة عن أبرز تساؤلات هذه الحلقة، وهو أين وصلت هذه المشاريع الضخمة داخل هذه المدينة المليونية؟ وكما وعدتكم في مقدمة هذه الحلقة، سوف أقدم لكم هذا الروبورتاج الذي أعددته عبر الجوجل ماب، حتى يكون لديكم المعلومة موثقة بالصور الحالية والتي تم تصويرها بتاريخ 9 سبتمبر من سنة 2021. وكما تشاهدون بالقمر الصناعي نذهب إلى موقع هذه المدينة، والذي كما تشاهدون الآن هذا الموقع هو لمحطة للطاقة الكهربائية، والتي تعتبر من المحطات الضخمة التي تم بناؤها مؤخرا. وهذه المحطة يجاورها العديد من المراكز السكنية، والتي سوف نغوص الآن حتى تظهر أكثر في هذه الصورة. نلاحظ أن هنالك فلل مكتملة وفلل غير مكتملة، وهذا يدل على أن أعمال البناء لا تزال قائمة إلى الآن. يعني هنالك تنوع من حيث المعمار ومن حيث التخطيط العمراني وما إلى ذلك. وستكون هذه الشقق بالدرجة الأولى هي شقق التي تكون إسكان متميز، نظرا لأنها على البحر مباشرة. نفس الشيء كما نشاهد الآن، يعني هذه هي محطة لتحلية مياه البحر التي ذكرتها، وهي الآن موجودة بالفعل كما تشاهدونها في الصورة، ويمكنكم كذلك البحث عنها إذا كنتم تشككون في وجودها. يعني هنالك مشاريع تحلية المياه ومشاريع الكهرباء وما إلى ذلك، الحاجات الأساسية للمدن تم الانتهاء منها. وهذه المدينة هي في الجانب الصحراوي للمدينة داخلا، وهي من فئة الإسكان الاجتماعي. ونشاهد الآن أنه تم تشطيب أغلب هذه العمارات السكنية وتم طلاؤها بالدهن. بل ويوجد طرق تم تعبيدها فعلا كما تشاهدون أعزائي المشاهدين. يعني على مستوى البنية التحتية هنالك تقدم ضخم، وعلى مستوى الإنشاء المعماري هنالك أحياء سكنية ضخمة حقيقة يتم بناؤها وتم الانتهاء من جزء هام منها.
هذا موقع للبناء في المكان المقرر لهذه المدينة، يعني يشمل هذه المدينة. كذلك نشاهد هذا الموقع الصغير يعني لرسوب بعض الشاحنات لمواد البناء وما إلى ذلك. وكما تشاهدون هذه هي المنطقة التي كنا بصدد شرحها. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة، وأريد أن أؤكد أنني لم أنس أي اقتراح من أي متابع لقناة عرب شو لموضوع حلقة مستقبلية، والذين تم كتابتهم في التعليقات أسفل الحلقات الفارطة، وأنا أحتفظ بهم وأقوم على البحث فيهم وعلى دراستهم، وأخطط لتقديم حلقات مستقبلية حول هذه المواضيع. فقط كثرة هذه المواضيع تحتم علي أن أقدم لكم في سبر الآراء في هذه القناة مواضيع مقترحة، والذين سوف تقومون بالتصويت عليه أكثر سوف أقدمه في الحلقة القادمة إن شاء الله. ولا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، وتكون أول من يشاهد حلقة عرب شو. وموعدنا كالعادة كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت جرينتش. هنحط حجر الأساس يا فندم بعد إذن حضرتك النهاردة لمدينة سلام مصر بسيناء بواسطة العقيد مقاتل محمد أحمد جودة. أستاذن سيادتك في وضع حجر الأساس لمدينة سلام مصر بسيناء يا فندم. اتفضل يا فندم. أي أوامر يا فندم. شكرا يا فندم.